صحة بجي من عند عم رمضان. في أومليت ولا مصموت، في المالح ولا في الحلو، العظم مادة أساسية في كل الثقافات الغذائية. العالم يستهلك 1000 مليار عظمة في العام، معناها قرابة 145 عظمة لكل إنسان في السنة. العظمة فيها برشا ماء، قرابة 75% من وزنها، وفيها الفيتامينات زادة A B D E، إلى جانب المعادن كالصوديوم والبوتاسيوم والفوسفور والكالسيوم، ومضادة للأكسدة. العظمة فيها 145 حريرة تقريبا على 100 جرام، وهو ما يخليها مصدر غذاء عنده قيمة كبيرة لاحتوائه على البروتينات والأحماض الأمينية. فما نوع من الظلم في اتهام العظم بأنه مصدر الكوليسترول، على خاطر المواد الطبيعية ما فيها كان 25% من الكوليسترول اللي في البدن، والبقية جاية من الشحوم المشبعة ولا المصنعة اللي في بقية الأغذية. في رمضان العظم هو المكون الرئيسي لبرشا أطباق، كالطاجين بأنواعه، الكفتاجي، البريك، وحتى في الحلو. العظم ما يغيبش على الجاتوات، وخاصة في les recettes متاع حلو العيد. شاهية طيبة، ونتلاقاو غدوة في نصيحة جديدة من عند MG.